مساء الخير، اهلا وسهلا، مرحبا بكم في عدد جديد من استوديو 24، الحصة الاولى في تونس 100% digital. اكيد كل ملاحظاتكم ونقدكم نستناوهم على عناوين التواصل التاليه. في فقرة اليوم أكيد سنعود على المشاركات الإفريقية، الترجي والنجم في دوري المجموعات من رابطة الأبطال، لكن في كأس الكاف اتحاد بن قردان ينتصر وينسحب والإفريقي ينهزم ذهابا وإيابا. dossier de la semaine، باش نحكيو على ال phénomène تاع ال ultra وباش نقربوا أكثر من المجموعات الجماهير في تونس. في فقرة تقويسة عالمية، النوادي التونسية هل يعطيوا قيمة لصفحات الفيسبوك؟ وماذا عن النوادي في أوروبا؟ في محترفون بالخارج، يوسف المساكني إصابة تبعد على تربص المنتخب الوطني التونسي، والياس السخيري هداف مع ناديه. في découverte de la semaine، علي بن يوسف 18 عام يلعب في المنتخب السويدي. لكن هذا الكل بعد ال zapping. الله الله، افرح يا In 2014, out in the quarterfinal. In 2015, no European football. دايما متعودة دايما. هدف توقف بعده اللعب بسبب لقطة استفزازية قام بها المهاجم الكونغولي. برشلونة بميسي ما تنجمش تربح بن قردان في بن قردان. يا ماما الحقيني، انا خايف. كورتنا ماشية في هاوية، والسلام عليكم. ماشي فيها ولا؟ حسام غراد، اهلا وسهلا، مرحبا. اهلا هيثم، ça va؟ زوز في ال Champions League وزوز في الكاف يخرجوا، كرة في هاوية ولا؟ مش bon، كي نشوفوا les résultats، équipe nationale في Coupe du Monde ماهيش هاوية هاويه، اما تخوف. بدينا نشدوا في الثنيه. امبارح l'Espérance و l'Étoile، الترشح ما كانش سهل برشا. غورماهيا شفناها كانت نجم تحدث الفارق من l'aller. و تحكي عن غورماهيا نتاع كينيا انت؟ bien sûr، ما. باهي، جمهور Espérance يعرف بالكدا كلمة غورماهيا وخاصة في وسط ال virage. جلال السايحي، محب الترجي التونسي اللي شهر غورماهيا، منين جات كلمة غورماهيا؟ نشاهدوا ثم نرجع بلاتو. على ماتش 87 هو صار، يعني خرجت انا من الحومه باش نلعب contre ولاد حومتي، هزينا ولاد من الشبكة ولعبنا contre ولاد الحلفاوي. زعما زعما حومتي جايب حوم اخرى باش نلعب contre هم، فهمت؟ لعبنا contre هم قبل الماتش غورماهيا بالضبط في ال phase aller. من بعد فما ولاد حومتي مضروبين، استغليت اللي هما مضروبين ما يكوروش، كورنا. هذا صاحبي اسمه طارق بوكسرة، يعرفوه ولاد الحلفاوين الكل بالبيكيات، وقتها عامل عملية، ربي يشفيه، توا لاباس. عيط يا قرماهي، من وقتها بديت قرماهي وربحنا ولاد الحلفاوين. وكيفاش جاي بنتي ولاد باب القويس يلعبونا يربحونا، تحكية حسيلوا فيها الضحكة أكثر من كل شيء. لصقت قرماهية من وقتها. donc جلال، غورماهيا في virage الترجي هذا التونسي وغورماهيا من كينيا في ملعب رادس البارح خوفت بقدا l'Espérance، وعرفتك اللي moins un خايفين على كورة مشار ولا كوره. juste هيثم، قبل الماتش تاع البارح، جلال old school ياسر، معناها البارح المريول كيفاش وكل شيء. و juste حاجة اخرى، راهو ال interview طويل شويه، تو غدوه يهبط في ال page. وجلال c'est une personnalité، ويمكن هو اللي خلق شوية ال mouvement plus ou moins ultra في تونس قبل ما يتخلق، معناها تو نرجعوا له من بعد. نحكيو على غورماهيا. غورماهيا البارح، malgré اللي l'Espérance 1-0، ما كانش مطمنه ياسر على ال résultat بتاعها، ما حسيناش à aucun moment غورماهيا capable معناها باش توجع القدام. حتى les actions، ما فماش des actions اللي تقول اه والله توا هاي تنجم على contre على كيما فهمت. اللي ريناه اكثر البارح هو التشنج اللي صار في البنك، والانجليزي l'entraîneur تاع غورماهيا كلي دم بارد، انجليز نعرفوه، جا لتونس 3 ايام ولا شانع كيفنا، معناها كان يقعد جمعه ما نعرف شنو يعمل. لا، الحمد لله سلام يقعد جمعه. وريت déjà ال réaction نتاعو، الكلمة اللي قالها في l'antenne البارح مع زميلنا. ليه يا ودي ليه، حكاية اخرى، مش لازم ما نهبطوش. اكيد هذاك ال phénomène اللي قعد هو البارح في الماتش هذا، خاصة معين الشعباني مساعد مدرب الترجي هذا التونسي اللي كان بالمرصاد وكان عنده تصريح هذا لزميلنا ماجد. كما لاحظتوا اللي فما برشا tension في الماتش، وكما احنا لاحظنا انه البنك نتاعهم حب يعمل برشا pression على l'arbitre، déjà بدا بال juge وتعدت pression على l'arbitre، وشفتوا في اخر ال mi-temps معناها les cartons gratuitement يعطيهم l'Espérance. ما يزفرناش des fautes، par contre يزفر لهم هما اي faute وتكون قريبه. donc حسينا شوية اللي قاعدين معناها الناس. À part الكورة و à part ال football و à part ال terrain، فما حاجات اللي دخلوا معناها اخرين في الماتش. Voilà، هذاك علاش كانت من عندنا réaction، c'était pas une action، c'était une réaction par rapport ال banc نتاعهم. وكاو تشوف ال provocation من l'entraîneur نتاعهم ويعمر معناها في l'adjoint، وال banc نتاعهم الكل قايم، ولاو معناها يدخلوا ال terrain على اقل حاجه، حتى ال quatrième كان متساهل معاهم. فما des fautes اللي ما معناها ما في football، كي تمشي كتف بكتف وتربح ال duel نتاعك ماهيش faute. En plus معناها gratuitement قاعد يعطي في les cartons partout، donc تنرفزنا الحقيقه. معناها فما حاجات اللي ما نقبلوهاش. نحن رايضين، الماتش كان يمشي على روحه، وهما بداوا برشا provocations وبداوا ياثروا شوية على l'arbitre، donc c'était une réaction. ما كذبش عليك، معناها كل واحد يدافع يضرب على drapeau. معين الشعباني، مدرب مساعد الترجي التونسي، كما شفتوه خاصة حكى على ال phénomène الكبير برشا اللي كان البارح، هو المدرب نتاع المنتخب فريق جورماهيا الكيني، اللي بطريقة او باخرى حاولوا حتى برشا ياثروا على الحكم. شفناهم حتى وقت في حجرات الملابس داخلين ماشيين l'arbitre déjà، و l'arbitre البارح اللي تي ياسر كاسح مع الترجي البارح déjà. قبل هذايا c'est bizarre باش يبدا معين في ال conférence de presse، خاطر ظهر لي خالد معناها قعد tellement énervé اللي ما نجمش يطلع من بعد. شفناه برشا على الاعصاب. شفناه برشا على الاعصاب، والبارح خرجوا معناها خرجوا من سينتو البنك الكيني البارح. C'est vrai، l'arbitre بوتسواني anglophone، ماهوش بعيد برشا على كينيا، anglophone زاده. Bon، نحن ساعات كي زاد معنا l'équipe التونسية يزفرونا الجزائريه، يزفرونا مصاروه، هكا معناها كي يجيو معاهم. في l'Afrique لازم نعرفوا اللي les francophones مع بعضهم، les anglophones مع بعضهم، les arabophones نحن فوق مع بعضنا، donc نميلوا لبعضنا. Donc l'arbitre تاع البارح شنو ما عملش des catastrophes. اما تسامح مع برشا اوراق، تسامح مع برشا ضرب كاسح، والبنك بتاع كينيا ما عاونوش، معناها زاد اكثر. ويمكن زاد لغة التخاطب ما بيناتهم كانت اسهل من لغة l'Espérance مع الحكم الانجليزي، donc هذاك علاش يمكن شفناه ماح شويه. Bon، ما قلبش ال résultat، اما كان متساهل في برشا حوايج. به، كان l'Espérance ربحت الحكم وربحت جورماهيا يحكيو بال anglais، l'Étoile مشات لنيجيريا زاده بال anglais، زاده ربحت غاديكا في نيجيريا. ومرة اخرى نشكر زميلنا. ربحت qualification الساعة déjà. باش surtout نشكر زميلنا عرفات. نرجع نحكيو على عرفات. عمل البارح ال direct. عاود التلفزة الوطنيه. خلينا من المواضيع اللي تغشش، ما تدخلوش توا حنا بعد التلفزة الوطنيه، خلينا توا المواضيع اللي تغشش. لا بصراحة والله برافو، البارح اللي عدى الماتش بتليفون معناها، و pratiquement انا دخلت un certain moment في فوت 24 نلقى وصلنا presque 6500 قاعدين يتفرجوا. هذيك اسمع نقول لك، هذيك c'est تتسمى c'est le journalisme le journalisme de proximité. Bah oui، c'est ça. Et moderne. انت ما تنجمش par exemple في تلفزه، اي تلفزه كانت، تعدي بال qualité هذيك، c'est vrai. Mais l'essentiel c'était تشوف ال résultat. تشوف ال résultat، تتبع جمعيتك لاخر لحظه، تشوف surtout les matchs كساح حتى لاخر لحظه، والكره الاخرى بتاع عمر جمل اللي خرجها في ال corner كان ينجم يماركي but. ماتش كبير البارح الكرير. l'Étoile تعرف تسافر، l'Espérance كيف كيف تعرف تربح وقت اللي لازم تربح. Pour la seconde année consécutive الزوز يدخلوا les poules. L'Étoile كانت تنجم تكون اسهل لها كان عرفت كيفاش تحافظ على الاربعة بتاع l'aller، وحكينا فيه الموضوع هذايا وقلنا معناها l'Étoile راه باش تسهل ال retour بتاعها من l'aller. جاو زوز buts وبعد خروج مساكني وبنغورا في l'aller، اما البارح عرفت كيفاش تقف. بونتو قبلته من الاول اللي كان يخوف اكثر جمهور l'Étoile، خاطر قابل بونتو من الاول، البونتو الثاني يخرجك في اي وقت، اما عرفوا كيفاش يقفوا défense. البارح شفنا une belle défense بتاع l'Étoile. عمار il était égal à lui-même. بلغه الكره نقولوا بدمها البارح، حتى شفنا بعد تصاور اللي بوستاوهم جوارات كلها ساقيها بالمبايل، كلها كانت سخانه. انت كي تشوف، انت كي حكينا عرفات على كيفاش مسكرين عليهم الماء، مسكرين عليهم الضوء، ما خلوش يدخلوا حتى حد، المشاكل، و heureusement كانوا ماهيش لعبه في بلاد. اما اللي نظموا جماعة ال fédération تاع نيجيريا، وحتى بشوية اخبار في وسط réunion technique جبدوا لهم، قالوا لهم اش عمل صار مع انيمبا الموسم اللي فات، و l'Étoile كانوا خايفين. لكن بصراحة الهيئة المديرة هذيا اللي كانت vol spécial، déjà كان فما سيم درويش من قبل pratiquement ب3 ايام معناها مشى بدل l'hôtel وشاف l'hôtel معناتها. Donc l'Étoile تحس l'expérience هي اللي عملت الفارق في ال voyage. اليوم l'Étoile معناها الفريق التونسي الاكثر تتويج بالالقاب الافريقيه، الاكثر سفر في افريقيا. L'Étoile c'est une machine rodée في l'Afrique، معناها تعرف روحها وين تمشي، تعرف روحها كل شيء. Donc انا حاجة معناها ما نستغربهاش كي تبدا تحضر، اما dans tous les cas. ديما في اطراح في نيجيريا، surtout نيجيريا، ديما فما تلقى مشاكل. البارح l'Étoile خرجت بطرح بدمو، يعطيها الصحه، mais لازمها برشا حوايج ل les poules، هي و l'Espérance، كان يحبوا يوصلوا بعيد في les poules. به، عرفات اكيد كان في نيجيريا وكانت هذه الصور. ديما وين ما تروح الحمرا في الجهة، بالدم والروح حارب على جهة، سحرت العقول ما تعدي بحالي، نسيتني الموت زيتني بالي، وميني نسيت الايام الزينة معاك، وميني نسيت عالم كله بغاك، صدمة في كل مدينة، حلوا لنا البيبان، باردون ديفولي كازا تريبولي بريغاد في كل. الدرس ناخذوه من مباراة الذهاب اللي يمكن تسهلنا في اخر او اواخر المقابلة، اللي كنا فايزين 4-0 ورجعنا بعدها ب 4-2. اليوم خلاتنا ندفع ثمن هذا الخطا ويعني نحفظ الدرس جيدا من هذا الشيء. يمكن اختار فريق من الجزائر لما لا وفاق سطيف. المفيد انه عرفنا كيفاش نروحوا بال qualification بخف الاضرار. اليوم ما كنتش متواجد، كانت عندي contracture، الاطار الفني كان ريحني في الماتش هذا. لا، صار التواء خفيف في الكاحل، ان شاء الله نشوفوا نشخص الاصابة، وان شاء الله normalement حاجة خفيفة ان شاء الله. Je vous le dis dès maintenant, Achraf ça va être le meilleur gardien في تونس، على خاطر عنده les qualités physiques exceptionnelles، عنده des réflexes exceptionnels، donc كيف بالخدمة وبال multiplication des matchs قدرة ربي il va être au top niveau. ديما وين ما تروح الحمرا بالجهة، بالدم والروح حارب على جهة، سحرت العقول ما تعدي بحالي، نسيتني الموت زيتني بالي، وميني نسيت الايام الزينة معاك. برافو عرفات الحمروني لكل هذه الصور وهذه التغطية الخاصة لرحلة النجم النادي الساحلي، وبرافو حتى شفنا البارح على réseaux sociaux برشا شكروا Foot 24، خاصة avec les moyens du bord وصل باش عمل هذاك الكل. قرعه يوم نهار الاربعاء بعد غدوه بالنسبة ل l'Étoile و l'Espérance ماهيش تكون سهلة vu les groupes اللي شفناهم قبل. 16 جمعية منهم 8 هازين Champions League. في الشابو الاولاني عندك الاهلي، الوداد، مازامبي و l'Étoile. ال chapeau الثاني فيه l'Espérance، سان داونز وستيف وزيسكو ما هزش. اما في الشابو الثالث عندك ال MCA، معناها مولوديه الجزائر. حاجة très importante اللي l'Étoile و l'Espérance ينجموا يتيحوا مع بعضهم فرد poule. بجاه ربي ما يسالش نداء، حتى كان ماهوش رياضي، كان تحتوا بالله مع بعضكم تعديوا الزوز، تفاهموا واعملوا حكاية تعديوا الزوز خويا، يزيونا من المشاكل. لا، بعد التصوير اللي شفناه ما بين سي رضا شرف الدين وسي حمدي المدب في الاجتماع الاخر، يظهر الامور على العال بين l'Étoile. هما راهو بين المسؤولين. اما ان شاء الله ديما الامور على العال. اذا كان في رابطه الابطال على العال، في كاس الكاف للاسف الامور ماهيش ماشية حتى طرف، لانه اتحاد بن قردان ينتصر لكن ينهزم. كان منتظر اتحاد بن قردان، منتظر خاطر خسر ال qualification تاعو من l'aller، هز 14 joueurs. سمير السليمي من اول نهار قال لك انا خويا ما حاجتيش بها الكاف هذايا. bon، البارح pour le moral معناها تهز طرح، surtout اللي هو عنده 10 ايام championnat واقفه، معناها مش ماهوش باش يقلقوا باش يهبط l'équipe type تاعو اللي لعبت البارح juste على اسم بن قردان. لو كان امنوا من ال match l'aller كانت نجم تكون qualification. كان امنوا الماتش، حتى كان امنوا من زوز بلاش البارح راهو كانت qualification. اما انت كي يجي contrôleur تاعك يقول لك انا خويا مانيش معامل عليها ال Coupe d'Afrique، كيفاش انت ك joueur تحب من بعد؟ بالكش هذاك نحى ال pression، خلى الملاعبيه يلعبوا كيما حبوا البارح. هذاك علاش، هذاك c'est ce que j'allais dire، هذاك خليهم يلعبوا مرتاحين. Mais voilà، صارت petite confusion، ال contre تمركى منه البونتو، وعلى البونتو اللي تمركى. شفنا منظر كالعادة اللي ما نحبوش نشوفوه جمله، السيد اللي هبط وشفناه بكري في zapping، c'est pas normal. شنو توا عام 2018 مازلنا نعملوا هكايا؟ تي وين ماشيين؟ تي l'Afrique خير منا، نبداو نحكيو على l'Afrique، l'Afrique خير منا، عمري ما ريت واحد انا هبط ضرب هكاك. اكيد برشا حاجات للمراجعه، وحتى في هيئة النادي الافريقي برشا حاجات للمراجعه، خاصة بعد انسحاب الافريقي، انسحاب كان مرير خاصة بالنسبة لاحباء النادي الافريقي بعد هزيمة 1-0 في ملعب رادس. نرجعوا résumé على الماتش، وبعد اكيد باش نحكيو برشا تفاصيل في هذه المباراة. يراوغ التوزيع والهدف الأول. عاطف. خذك سيف. لا غالب réussite ما حبش تحضر، ما حضرتش اليوم، شفنا l'occasion ات اللي جاونا اليوم ما جاوناش في حتى ماتش. الله غالب، معناها الكرة ما حبتش. هذيك هي رسالة اللي نقولوا رانا معناها الجمعية ذي رانا نلعبوا فيها بقلب ورب، رانا ميتين على المريولة ذي. شفنا حتى معناها حتى الصعوبات اللي نعيشوا فيها، حتى ال joueur ات معناها تشوف ناس الجمعيات الاخرى يقولوا يا ال joueur ات تلعب على الفلوس في تونس وكذا. احنا معناها قاعدين باقصى كيفاش نقولوا الامكانيات، وشفنا شنو ورينا. نحبوا الجمهور ديما واقف معانا، والجمهور ديما معناها كيما مستانسين به. اليوم الله غالب معناها نعتذروا له على هذه الهزيمة وال défaite هذه، الانسحاب هذا. ان شاء الله ربي معنا وكها، وان شاء الله في الجاي خير. وانا راني ما نتقلقش، راني نتكلم توا ولا في الربح. برافو هادي على ال résumé هذايا. donc حتى الملاعبيه تحس ال réaction نتاعهم امبارح. بصراحة خلينا نبداو واضحين، البارح ال club نهار السبت ال club لقى équipe صحيحه، لقى équipe واقفة comme il faut. كان تتفكر هيثم قبل تروح ليه، كنت نبهت هنا من ايوب الكعبي وكوجو. البونتو تاع البارح كوجو يسنتر ايوب الكعبي. لا وشوفوا كيفاش استناه، معناها استنى يعرفوا بعضهم برشا كل شيء. الاشكال تاع ال club اللي هي خسارة l'aller، على خاطر ال volume de jeu اللي رينا نهار السبت، كنت حاضر في رادس انا، ال volume de jeu اللي ريناه من ال club volume كبير برشا، عدد الفرص معناها في كي يمكن حاجة اكثر ما اللي تتصور، معناها فرص ال gardien نتاعها منحها، زاد ال maladresse بتاع الاولاد. ممكن ال club خسرت الماتش هذايا، اما ربحت اسم بلال الخفيفي، عمل طرح كبير برشا الخفيفي نهار السبت. اما انا نقول اللي خروج ال club جا من l'aller. حكينا برشا على la jeunesse du bureau directeur بتاع حموديه وجماعه la jeunesse هذايا، يمكن هي اللي خسرت ال club. على خاطر انا البارح نهار السبت نحكيو مع صحفي مغربي قال لي ال club عملت غلطه كبيرة في l'aller، اللي مشيت قبل بنهار، معناها قبل بنهار تمشي لل Coupe d'Afrique، et surtout اللي سكنت في وجده بعيدة 60 كيلومتر على بركان، 60 كيلومتر وعندهم des limitations de vitesse اللي معناها يتعب joueur ات après tout، alors que عندك une station balnéaire juste à côté من بركان اللي هي السعيديه، وفيها معناها بلايص باهين تنجم تعيش فيهم. donc التنظيم هو اللي يحكم. c'est une erreur de jeunesse، و surtout دخلنا في l'euphorie بتاع الامور ماشية، ال club رابحه كذا، صار الاستسهال. طرح عليه هو اللي وال club en général كي ما تمركيش في الربع ساعة الاولى راهو ديما عندها. تجبد روحها هكا التالي شوية وتستنى ال contre. كيما برتران مارشون اللي البارح جبد روحه البارح في ال déclaration، ونسمعوا شنو قال، خاصة bon تصريح واقعي لكن يوجع برشا. Maintenant, on va se consacrer au championnat, la Coupe de Tunisie. C'est deux objectifs importants et vu d'où on vient ou d'où on revient avec le Club Africain depuis décembre, où beaucoup de gens pensaient que peut-être il fallait sauver la saison en descendant pas en seconde division. On est remonté dans les premières places du championnat et on est toujours en Coupe de Tunisie, donc avec un effectif qui s'est limité parce que beaucoup de joueurs sont partis. Donc maintenant, il faut continuer à travailler et continuer à redresser le Club Africain. حسام غرات، ايش قولك؟ كلام هذايا ما يجيش من entraîneur professionnel. انت كي تجي في جمعية كبيرة في تونس اسمها النادي الافريقي ما تحكيش على Ligue 2، ça n'existe pas في قاموس الجمعيات الكبار. Ligue 2 هذايا معناها اخر حكاية تحكي عليها. اما نحن ناخذوا شنو اللي صار قبل. برتران مارشون جا في ديسمبر يخلص في 8000 اورو، معناها ارخص حتى من les entraîneurs tunisiens. ظهر لي ما خلصش فيهم باش نبدا واضحين، فما شوية مشاكل، اما ما يصبرش الفرنساوي، ما يصبرش عليك كيما بكري. شفت عليه العادي ايش قال؟ قال نحن ما نلعبوش على الفلوس وقاعدين نصبروا مع الجمعيه. ما يصبرش عليك كيما ولدك التونسي. برتران مارشان كثرت عليه الحكايات هالايامات. فما جمعيات تحب تاخذه، فما جمعية في تونس كبيرة تحب تعيط. CSS، CSS. في CSS حاجة اخرى. نهار الخميس مشى البركان للاوتيل نتاعو soi-disant كان، وفما كلام اللي هو فما اتصالات بينه وبين نهضة بركان وباش يكمل. هزوا الحنين يا خير انا بركان. بس باش يكمل ال saison هذا مع ال club ويمشي نهضة بركان. فما برشا كلام على انه c'est bon، الاتفاق صار بينه وبين نهضة بركان. ما شوف، برتران عاش برشا في تونس ويعرف ولا ويعرف العقلية التونسية بالكدا بالكدا، ويعرف ولا باش هو يفضها مع حكاية لازم يبلبزها، معناها يظهر لي بدا يبلبز فيها باش هكا في اخر ال saison برمشي على روحك. Bon، c'est dommage خاطر برتران عامل un bon parcours مع ال Club Africain. À un moment donné لازم نفهموا في تونس اللي مش ديما تربح، راهو تنجم تخسر نهار. Malheureusement خسرت ال Club جيت في ال Coupe d'Afrique. Bon، c'est bien. Donc مازال deuxième place، مازال coupe. مازال deuxième place ومازال coupe ال Club Africain، تنجم ترجع. الانسحاب ما تعداش بالسهل على جمهور النادي الافريقي. شفنا في الاول دخله وحاجه باهيه وحاجه شبابه و message قوي برشا. خلينا نحكيو على الدخلة ساعه، خاطر برشا عباد تسالت شكون السيد هذاك اللي في الدخله. معناها هو لورانس فيشبرن اللي عمل le rôle تاع مورفيوس في ماتريكس الاولى بكل. C'était le moment اللي يجي فيه مورفيوس نيو قريب يوفى الفيلم، يقول له choisis entre la pilule rouge et la pilule bleue. La pilule bleue تخليك عايش في الوهم نتاعك اللي انت ماش في اللي عملته لك ال matrice، وال pilule rouge تخليك انت باش تدخل بالحق تكسيح في الدنيا هذه وتفهم مش فما. تفهم الحقيقة. هذا هو، وحتى ال message اللي تكتب الفوق c'était ça، معناها عيش الواقع بتاعك، ما تحلمش برشا. C'est un message حلو و subtil ياسر. معناها حاجة اخرى، من بعد شفنا الفوق نورث فاندالز والوينرز دخلت بعضها شويه. برشا مش شويه. دخلت بعضها، تفرقوا شويه. هذاك علاش à partir من الجمعة هذيا l'équipe كاملة بتاع استوديو 24 قررنا باش نعملوا كل جمعه 1 minute، minute 30 ultra، نحكيو فيها. نقربوا من الجروبات. نقربوا برشا من الجروبات ونفهموا برشا حوايج. C'est pour ça اليوم انا حاجة واحدة مش نبدا بشنو ال ultra، وين بدا، كيفاش، و à partir من الجمعة الجاية باش نخدموا. كل مرة باش نقربوا ونجموا حتى بالنسبة للجماهير اللي تفرجوا فينا، بالنسبة لجمعيات تونس الكل، ينجموا يبعثوا لنا اسامي les groupes نتاعهم. Bon، فما اللي نعرفوهم، فما ظاهرين ومعروفين لانهم ينشطوا برشا، فما ما نعرفوهمش، نحاولوا يبعثوا لنا حتى التصاور نتاعهم واللوجو نتاعهم الكل، وان شاء الله كل مرة نعاودوا نحكيوا على phénomène، نحكيوا على معناتها groupe ونقربوا اكثر للجروبات هذوما. نبداو الدقيقة بتاعنا. نبداو. واحد، اثنين، ثلاثة. لا، مادامني ultra، واحد، ثلاثة، واحد، اثنين. الحكاية هذيا Ultra شوية، اي ultra برشا هذايا. En fait، le mouvement ultra معناها في اصله هو شنو؟ C'est une fête. Être ultra، c'est une fête. تبع جمعيتك، تعمل spectacle، ناس تحكي عليك. تو نحكيو من بعد au fur et à mesure، نحكيو على ال bâchage، نحكيو على ال bâche بتاعك، date de création. ال mouvement هذايا راهو بدا شوية. بال phénomène torcida في البرازيل dans les années 40. بدات اول torcida، ال torcida organizzata بتاع ساو باولو. من بعد ال mouvement هذايا جا ل l'Europe. كي وصل l'Europe في 1950، واول groupe ultra في l'Europe اللي هو ال torcida سبليت، واللي اليوم موجود تاع الهاجوك سبليت، بدا من غادي، اما خذا l'ampleur الكبيرة بتاعه في ايطاليا au début des années 70، اخر 60، في les années 60، début 70، وبدا وباول groupe ultra طلياني اللي هو الفوسا دي ليوني، اللي تحل من بعد، نحكيو علاش تحل على البشاج وكل شيء. ومن بعده جات وراه الالترا تيتو كوتشيروني بتاع السامدوريا والبويز سان بتاع الانتر. ومن بعد بداو les mouvements، بدات les flammes وال fumigènes. من الاول بداو في les zones portuaires كيما في سامدوريا جين، خاطر هذوكم بتاع البطوات، بداو يعملوا في الالوان وكل شيء، حتى لين وصلنا للدخلات. واول دخله معروفة معناها في تاريخ العالم ultra هي تعملت في ماي 1986، طرح روما واليوفي، هاي تصور عنا، وعملوها ال comando ultra Curva Sud، اللي بعد استمدت منه حتى الرمز بتاعه بتاع جيرونيمو الهنداوي، استمدت منه الالترا كاشخين ال sigle بتاعها. الجمعة الجاية نحكي لكم على ال mouvement ultra في تونس، الجروبات الكل كيفاش، l'emplacement بتاعهم في الستادات الكل كيفاش، الدخله، ونتو نعملوا ترتيب زاده كل جمعه انا هي احلى دخله، ولا انتم تعملوا ترتيب على ال page بتاعنا، احلى دخله، احلى craquage، احلى parquage وكل شيء نخدموه. ومانيش باش نقولها الكلمة الاخرى. حسسني باش تقول لي واحلى حسام حسين، وربي يفضلك، merci beaucoup. المرة الجاية اسمع بالالترا باش نجي عامل هكا حتى مراية، دخلت لي في الديرة تاعي. بدل لك صوتك. بدل لي صوتي. merci beaucoup حسام. اكيد باش نحكيو برشا، خاصة الجمعة الجاية باش نحكيو على المنتخب الوطني ومباراة المنتخب. عندهم groupe ultra راهو المنتخب، تو نحكيو عليه. موجود، مش معروف برشا، ما فما، تو نحكيو عليه. باهي، هكايا نكونوا انهينا مع الفقرة الاولى. اكيد باش نمشيو نحكيو على التقويسه العالميه، خاصة بالنسبة لصفحات التواصل الاجتماعي. في الرقم تاعنا، هل يعطيو قيمة لصفحات الفيسبوك كيما قاعدين نعيشوا في اوروبا؟ هذا الكل باش نعرفوه بعد شوي في تقويسه عالميه. مالك الرقيقي، اهلا وسهلا، مرحبا. مرحبا بك هيثم، مرحبا بكل متتبعي استوديو 24. مانيش نبعدوا برشا déjà على ال phénomène نتاع الالترا والجمهور وكل، لكن هذه المرة اكثر معناها بتشوفوا النوادي وعلاقتهم خاصة مع صفحات التواصل الاجتماعي نتاعهم، صفحة الفيسبوك بالتحديد، بينها وبين الجمهور. في برا مستغلينها كما يلزم، برا معناها source نتاع حاجة مهمة ياسر، bien sûr، حاجة مهمة ياسر ال page فيسبوك عند les équipes الاوروبيه. وكيف ما نعرف، يعني ما نجموش نختلفوا انه برشا والريال اكثر فرق متابعه. حتى كي تهبط للسوق ظهر لي اكثر مريول تلقاه هو البرسا ولا الريال، ميسي، كريستيانو. donc في page فيسبوك نلقاو برسا والريال هما في الصداره، نلقاو بعد اربع فرق انجليزيه: ارسنال، تشيلسي، مانشستر سيتي، ونلقاو مانشستر يونايتد زاد. يعني كيف في الكوره، كيف في القيمة التسويقيه، كيف في ال page فيسبوك، نلقاو اللي تشيلسي، ارسنال، يعني فرق انجليزية ديما متواجدة بقوه. PSG والاستثمار اللي عملته الكبير في اللاعبين، عملت كيف كيف استثمار في فيسبوك. علاش عملت استثمار في فيسبوك هيثم؟ خاطرك تعرف فيسبوك هو حاجة دخل فلوس، دخل فلوس الاندية التونسية ماهيش عطيته قيمته كيف ما يلزم. به، و surtout هي ال source الاولانيه، source fiable معناها بين ال club والجمهور نتاعو، في transfert، في blessure نتاع ملاعبي. donc هذاك علاش تلقى معناها البرا عاطينها قيمة كبيرة برشا، ومعناتها بالعكس تتنقص من المشاكل، خاصة بالنسبة للنوادي اللي fausses les rumeurs اللي يخرجوا على transfert، على حاجه. لكن في تونس في تونس نقولوا فما نادي وحيد واقل منه نجم الساحل، اللي هو النادي الافريقي. هذه من النقاط الايجابية اللي خلاها سي مريحي في النادي الافريقي هي صفحة الفيسبوك اللي عملها وال communication القوية اللي ولات عند النادي الافريقي، فيسبوك، انستغرام، ولا النادي الافريقي قريب للفرق العالمية في الحكاية هذوما. À part ça يعني فما قريب في الواحد مش في les chiffres، لانه ما نجموش نكونوا قراب في les chiffres، على خاطر معناتها مش كيف نحسبوا على فريق يتبعوا عالم كامل كيف على فريق يتبعوا التوانسه. تو الاهلي المصري par exemple 11 مليون، خاطر الشعب المصري اكثر بياسر من الشعب التونسي. الافريقي كي نلقاو 1 مليون، 1.2 ظهري 1.3. donc النادي الافريقي نقولوا لهنا في صفحة فيسبوك قوية وكبيره، و déjà vérifiée، اللي ستار صفحات فيسبوك الفرق التونسية مش vérifiée. فما نكتة صغيرة صارت في ماتش ليسبيرونس ومازيمبي. فما صفحة Espérance Tunis.net كانت كتبت مقال على مازيمبي، صفحة مازيمبي من كثر ما صفحة الترجي ماهيش معروفة على فيسبوك، خذت المقال هذاك على اساس انه ما صفحة الرسمية وشكيت للكاف وقتها ودخلت بعضها الحكايه. كيف كيف في صفاقس نلقاو صفحات كيف sfaxien.net اكبر من صفحة رسمية للنادي، في المستير USM TV يعني اكبر من صفحة رسمية للنادي. في الفرق الكل pratiquement في تونس نلقاو. ما فماش. فما استراتيجية تاع خدمه. بالضبط، ما يعطيوش اهميه. pourtant كان تعطي اهميه، الفلوس اللي باش تصرفهم باش يرجعوا لك triple واكثر. كيف ما تعرف، الكورة هي اول source يتفرجوا فيها العباد، اكثر حاجة يتفرجوا فيها العباد. donc انت تخدم على ال page فيسبوك نتاعك وتحاول باش تقرب العباد من ال club نتاعك وتكون انت ال source نتاع ال club نتاعك، وقتها تلقى روحك مرتاح برشا. وتاكيدا لكلامك، الاتحاد الدولي الفيفا يفرض على كل المنتخبات المشاركة في كاس العالم روسيا 2018 صفحة رسمية في الفيسبوك وصفحه رسمية في تويتر. حتى الصفحة الرسمية نتاعنا نتاع ال fédération معنا فيها ما نقولوا زاد. حدث ولا حرج به. اما هذايا بالنسبة لل partie الاولى في تقويسه عالميه. ال partie الثانية اللي هي محمد صلاح. باش تولي صلاح باش يولي ظهر لي le top du top. محمد صلاح تو في العالم، يعني ظهر باش يولي اقوى حاجه، باش يولي باش نردوها rubrique. ظهر محمد صلاح اربعة بونتو، أربعة بونتو يفوت بهم هاري كين ويفوت بهم أجويرو. أربعة بونتو. وأربعة بونتو لاعب عربي أول مرة يماركي في البريمير ليج. محمد صلاح ولا phénomène. ظهر لي شفتك المشجع نتاع ليفربول اللي قال أعلن إسلامه. فما نكت تقول إنه كان نسمعوا الأنفيلد الكل يقول الله أكبر الله أكبر، ما نتفاجعوش وما نعيطوش لفرقة مقاومة الإرهاب. محمد صلاح حاجة اخرى، حاجة قوية ياسر في الكورة توا. ان شاء الله نشوفوه في ريال مدريد ولا برسا، على خاطر باش تشوف لاعب عربي في ريال مدريد ولا برسا. pourtant انا ما نحبش الريال وما نحبش البرسا، mais bon، تشوف لاعب عربي في ريال مدريد ولا برسا حاجة قوية ياسر. ان شاء الله نوصولها وان شاء الله نشوفوا لاعب تونسي نهار في رباع صلاح. هذا بالنسبة لمحمد صلاح. اكيد باش نعرفوا اخبار محترفين في الخارج واخبار التوانسة نتاعنا وين. نستناو وليد المشري. donc محترفون بالخارج، وليد المشري، اهلا وسهلا، مرحبا. مرحبا هيثم، مرحبا بالمتابعين تاعنا الكل. باهي، باش نبداو بحاجة باهيه وخايبه في نفس الوقت. الحاجة الباهيه اللي هي يوسف المساكني اللي هو champion، mais malheureusement تضرب في الماتش الاخر déjà. باهي، نحكيو على الحاجة الباهيه déjà. باهي، هات نشاهدوا الكليب ساعة من اهداء استوديو 24 ليوسف المساكني والدحيل القطري بعد البطولة الخامسة للدحيل والرابعة ليوسف المساكني. برافو ليوسف المساكني ومبروك مرة أخرى ليوسف اللقب الرابع في تاريخ يوسف المساكني في الدوري القطري و25 هدف. يظهر لي ما فماش خير من هكا بالنسبة ليوسف في الدوري القطري. يعطيك الصحة، السنة يعمل في saison exceptionnelle يوسف مساكني. السنة 25 buts في championnat قطر، 2 buts في كاس اسيا و 3 buts مع l'équipe nationale في saison 2017 2018، معناها 30 buts. العرس مبروك عليه يوسف. ان شاء الله بالهنا، تبارك الله، معناها يعمل في saison exceptionnelle. السنة c'est son quatrième championnat في قطر، ثلاثة ربحهم مع الاخوية والسنة ال quatrième مع الدحيل. هز جات عوينه الجمعة هذه، في اخر الجمعة هذه. عوينه لاباس راهو. شوف شوف، ما نتحيروش برشا، 10 ايام c'est normal. شو عمل saison كبيرة برشا، ال blessure نتاع 10 ايام وجمعه musculaire خفيفه، حكاية فارغه. ان شاء الله يرجع لنا في forme كبيره. يوسف عمل déclaration، قال نحب نمشي سنة l'Europe، سنة باش تكون اخر saison ان شاء الله في قطر، il vise l'Europe. قال عندي des contacts مع FC بورتو. نجموا الحاجة نحن نعطيوها en exclusivité في استوديو 24، اللي فما un grand club في l'Angleterre قاعد يتبع في يوسف اللي هو ليستر سيتي. on peut déclarer le club، قاعدين نتبعوا فيه ان شاء الله. قالوا en cas de départ نتاع رياض محرز قاعدين يخموا sérieusement في يوسف المساكني باش يكون هو من بعد محرز. يوسف المساكني من les points forts نتاعو نعرفوهم هما ال technique، ال placement نتاعو، ال jeu de fixation، وسنة الحاجة تزادت له هي ال finition، ولا finisseur تبارك الله. 30 buts، c'est pour lui c'est exceptionnel. به، هذا بالنسبة ليوسف. ال blessure نتاع يوسف juste 10 ايام، donc باش يغيب على زوز ماتشات هذوما مع ايران ومع كوستاريكا، وان شاء الله باش يرجع من بعد نلقاوه ان شاء الله يكون لاباس اكيد. واحد اخر، مانيش نبعدوا برشا باش نقعدوا مع العرب، اللي هو علي معلول متالق مع النادي الاهلي. اللقب الثاني بالنسبة لعلي معلول والبطوله رقم 40 للاهلي المصري. لكن قبل هدايا تحية من استوديو 24 وما نرجعوا. Donc مبروك مرة اخرى لعلي معلول، مبروك للاهلي المصري. علي زاد كيف كيف stabilité كبيرة بعد كل الكلمات اللي خرجتوا عليه، يقعد ما يقعدش، جاي لا ماشي l'Espérance لا في الاهلي، مش متفاهم. هو البدري علي قاعد ياكد وقاعد يثبت اللي هو في مكانته كاساسي معناتها في النادي الاهلي. انا بالنسبة لعلي معلول نحب نقول كلمة قالها ال coach نبيل. نبيل قال l'importance نتاع يوسف نتاع علي معلول في ال défense كيما l'importance نتاع المساكني في l'attaque. pratiquement في l'équipe nationale الزوز هذم c'est le pilier نتاع l'équipe nationale. علي تبارك الله، معناها انا personnellement نحطه في ال top 10 نتاع les meilleurs arrières gauches في العالم ونشوفه احسن arrière gauche في l'Afrique. Il est exceptionnel. سنة 28 ans، كيف كيف علي il vise l'Europe. الحاجة نجم نقولها لك اللي هو جاتو offre من Guingamp الصيف اللي فات و il a refusé l'offre هذه. il vise هو مخير. فما les coulisses، فما العباد القراب منه يقولوا فما des clubs في l'Angleterre قاعدين يتبعوا فيه. ان شاء الله يعمل coupe du monde exceptionnelle و coupe du monde في القيمة نتاع علي معلول باش نشوفوا علي ان شاء الله في ال Premier League ان شاء الله. به، خلينا نقعدوا في les tops وال top la semaine. الجمعة هذايا يظهر لي نبداوها بالسخيري. oui، اليوم ال week-end هذا نهار السبت لعبوا rencontre plus ou moins tunisienne بين مونبولي و Dijon. malheureusement الحدادي كان remplaçant، mais سخيري وسليتي لعبوا ماتش كامل. الحدادي هبط في الربع ساعة الاخرى. سخيري مركا بونتو، تبارك الله، معناها محلو برشا. من ال points forts نتاع السخيري هما ال contrôle de balle، هما l'anticipation وال placement نتاعو. البونتو يحكي على ال contrôle de balle وال placement وال anticipation. عمل contrôle de balle صحيح، اللي في ال placement نتاعو صحيح، وعمل l'anticipation ال jeu الكل، ماركا بونتو. هو ماركا و de l'autre côté سليتي كان سليتي passeur décisif. سليتي c'est le meilleur dribbleur، pratiquement parmi les meilleurs dribbleurs في ديجون. عمل ماتش كبير. déjà il a été deuxième meilleur joueur في جمعيته و troisième meilleur joueur de match. سليتي يعمل في performance exceptionnelle، ان شاء الله يكمل في ال rythme هذا. حاجتنا به، ال coach نبيل معمل عليه برشا والشعب التونسي الكل معمل عليه ان شاء الله. ال top الثالثه، وهبي الخزري، ما فماش ما خير من هكا. وهبي انا deux passes décisives. انا نجاوب مالك، قال محمد صلاح، انا نقول عندنا وهبي خزري. لا عاد. لا ما يصيرش، انا هكا رايي. لا عاد. وهبي خزري c'est un très très bon joueur. انا شوف شوف، انا ما يصيرش نعطيك un scoop. حكيت مع l'agent نتاعو، عندي تو presque جمعه. وهبي خزري باش يرجع l'Angleterre، باش يرجع في un grand club في l'Angleterre، وعام جاي بحول الله باش نحكيو على وهبي خزري dimension اخرى ان شاء الله. ما نحكيش على وهبي خزري marqué اربعة بونتو في مش marqué، ليه، marqué 11 buts، marqué 11 buts توا في صلاح الناس دخلها الملة الاسلامي، صلاح الناس ولات تشهد به. بعد خزري عندنا كريم العريبي، نقعدوا نمشيو. oui، كريم العريبي في Série B، هو capitaine d'équipe في تشيزينا. ماركا بونتو نهار الجمعه، ماركا بونتو مزيان برشا، نشوفوا في الفيديو، حلو برشا البونتو. توا 8 buts، 8 passes décisives. كريم العريبي هو joueur انا حكيت عليه الجمعة اللي فاتت، le seul joueur pratiquement اللي تمنيت يكون في الليستا. نعطيك حاجه، حتى les coulisses نتاع ال fédération برشا تمناو باش يكون في الليستا كريم العريبي. malheureusement مازالت له chance اخرى في stage نتاع ماي. ان شاء الله نشوفوا كريم ياخذ فرصته في ماي ويكون ما في الليستة نتاع l'équipe nationale. نوفاو بالدراجي في قطر والهدف نتاعو اللي سجله نهاية الاسبوع. اسامة دراجي c'est son cinquième but مع ام سلال. اسامة دراجي انا نسميه في ال fin de carrière نتاعو، قاعد يعمل في statistiques اللي هو لل fin de carrière نتاعو، يزين في ال fin de carrière نتاعو. ان شاء الله bonne chance pour lui. كيف هو كيف ياسين الشيخاوي وحمزة يونس، c'est pratiquement فرد palier les joueurs هذوكم في ال fin de carrière نتاعهم، يزينوا في ال fin de carrière نتاعهم، هذا هو. به، هو يزينوا fin de carrière، لكن عندنا ال découverte la semaine في ال début de carrière نتاعو، malheureusement قاعد مع المنتخب السويدي. oui، اليوم la découverte هيثم في السويد، حكينا عليه الجمعة اللي فاتت. bon، برشا شفنا على ال page نتاعنا يقولوا في سميو جوارات. برشا توا سامي. سميو surtout كريم المرابطي. كريم المرابطي يلعب في seniors، c'est pas une découverte، الناس الكل pratiquement تعرف. احنا اليوم باش نحكيو على علي بن يوسف، un attaquant عمره 17 سنه، من مواليد عام 2000، يلعب مع فريق هايكن في السويد، في division 1 bien sûr. يلعب في l'équipe nationale suédoise. c'est un attaquant ولا milieu offensif. سنة عمل des statistiques محترمه برشا، ماركا برشا بونتوات، عطى des passes décisives. déjà il est appelé توا en stage، هو actuellement الجمعة هذه en stage مع l'équipe suédoise. نتفرجوا فيه قبل؟ oui bien sûr. باهي، هات نتفرجوا فيه، علي بن يوسف، découverte la semaine، ثم نرجع. ننهيو مع علي بن يوسف. Bon، ما شاء الله، هو gabarit باهي، attaquant buteur وكل به. وينه من ال fédération؟ وينه من المنتخب؟ نعرفوه يلعب مع المنتخب السويدي. نحن فما امل، فما في les jeunes déjà تو. ولا هو بعث لنا فيديو نتفرجوا فيه، message واضح للجماهير نتاع استوديو 24، وبعد نعلقوا عليه. Jag heter Ali Youssef, spelar för BK Häcken, är född 5 augusti 2001. Jag vill önska att tunisiska landslaget aldrig i Ryssland. Just nu spelar jag för svenska landslaget och man vet aldrig om det blir tunisiska landslaget någon gång. Och jag vill tacka Studio 24 för den här avsnitten också. باهي، علي بن يوسف اكد كونه تو مع السويد، ما ينجم يكون مع المنتخب الوطني التونسي زعما. والله شوف، هنا زعما هنا لازمنا احنا fédération، ال direction technique، cellule de suivi. Est-ce que عندنا cellule de suivi؟ ما عندناش. ما عندناش. لازمنا جوالات كيما هذو حكينا عليهم في les émissions الاخرين، وهذا ال contact باش ما تصيرناش خيبات الامل، كيما وسام بن يدر، كيما راني خذيره، كيما حاتم بن عرفه، كيما كريم رقيق et cetera. هذا joueur قال لك انا نلعب توا مع السويد، mais علاش لين نهار اخر نلعب مع تونس؟ باهي، هكا نكونوا كملنا. الجمعة الجاية عندنا découverte. فين؟ ان شاء الله في هولندا ان شاء الله. في هولندا وين؟ قاعد نعمل فيك في tour. هكا هزيت البرتغال. في هولندا ان شاء الله، joueur كبير زاد، تحفون برشا، talent كبير برشا، ان شاء الله باش نكتشفوه الجمعة الجاية. قرب لي الجمعية هكا، خلي يتفرجوا فينا، لانه برشا الجماعة. في هولندا، خلي خاطر باش نقول جمعية باش يعرفوه، خلي في هولندا خير. باهي، في هولندا هكا كالعادة عناوين التواصل اللي يخرجوا لكم توا، تنجموا تطلعوا شكون ولا تقربوا شكون بالنسبة لوليد. توا اسمع، المرة الجاية نقول لك شكون اللي جاب الاسم صحيح. المرة هذه ما عملناش، نعملوها المرة الجاية. من هوني نهار الاثنين هكا نكونوا انهينا حصتنا اليوم. ان شاء الله كنا موافقين في تغطيتنا بالنسبة للحصه اليوم، خاصة بالنسبة زميلنا عرفات اللي كانت تحاول مع النجم الرياضي الساحلي، والتغطيه الممتازة اللي كانت لرحلة النجم الرياضي الساحلي، وخاصة محاولته لنقل المباراة في المباشر، وبرافو. حتى شفنا برشا تواصل وبرشا تفاعل بالنسبة لاحباء النجم الرياضي الساحلي. من اجتهد واصاب فله اجران، من اجتهد ولم يصب فله اجر واحد. وان شاء الله يا رب نكونوا نتمنى نكونوا اصبنا في حصة اليوم. من هون نهار الاثنين الجاي ما بقى لي باش نقول لكم اجمل تحيات كل toute l'équipe بالنسبة لاستوديو 24. من هون لوقتها، bye bye، ciao الناس الكل.